شفت؟ ما بدك تجي، تفضل، تذكرة سفر وقنينتين من الذهب الخالص. لوين التذكرة؟ على باريس، شوف. وأي متى؟ لحظة، الشهر الماضي. يي، الشهر الماضي. يا مسيو، إذا بتريد تحكي لي كلمة؟ نعم. شو هيدي؟ تذكرة سفر. ايه بس هاي تاريخها الشهر الماضي. وين المشكلة؟ قلنا لكم تربحوا تذكرة سفر، حدا قال لكم رح تسافروا؟ ايه معقول؟ وهيدي شو هاي؟ قنينة بلاستيك. وين المشكلة؟ والذهب؟ خالص، ما قلنا لكم، شو كذبنا عليكم؟ انه تربيح جميلة يعني ومنظرة. شو في استاذ؟ ولو ريا هيك بتعملوا فينا؟ عم تضحكوا علينا ريا؟ لا بس على المتفرجين، انتو في الكم هدايا. ايه مزبوط، في غرفة نوم لل baby وفي كمان تشيبس. اكيد. فرمي انه انت كنت عارف انهم متفقين مين بده يطلع؟ ايه بيي، دارا خبرني. ولا شو شحشطني لهون؟ في جوايز للحضور. شو انا جاي للجوائز؟ انا جاي لاطلع على التلفزيون. كل المعلمين صاروا عارفين اني جيت، واذا ما شافوني رح يشمتوا فيي. طول بالك بيي، هلا بنطلع. وامك شو رح يخلصني من شماتتها؟ قالت لي شو بدك بهالشعدن يا عباس؟ دقيقة وبنرجع على الهوا. ليك ليك يا شو اسمك؟ جو. ايه ليك جو، حكيني كلمتين على جنب. هيدا بده يصير عمي وحابب يطلع على التلفزيون. فيك تحكي الشباب يفتحوا الكاميرا عليه شوي من وقت للتاني؟ حسب. حسب شو؟ حسب. هلا بخبرك وقت الاستراحة. ليلي تعال هون. شو في؟ ما بريد تحكي مع حدا غريب. نعم، بصفتك شو؟ خطيبي. تتصير. ومن هلا لوقتها بتكن وبتسكت وما بترفع صوتك بوجهي. وبعدها ما بترفع صوتك بوجهي وبتسكت وبتكن. okay. ليك جو، هلا على ال break فوت عالم من يلي برا وعبي هالمطرح. okay. سكوت. 5 4 3 2 1. وبنرجع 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 لحتى نقول يلا. وانتو يلي عم تشوفونا بالبيت بنرجع وبنرجع وبنرجع لحتى نقول ويلا يلا. نتوقف لحظات مع الاعلان، بهالوقت رح نوزع لكل الموجودين هدايا من عند كركشوني تشيبس كرمال مدام جينا يلي طالع عبالها موالح. لحظات وبنرجع نحن وياكم لريا شو.